السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم من صفحتكم ومن قناتكم قناة أثاث الثقة، وكتلبية لطلب العديد من الزبائن جبنا لكم هاد les chambres d'enfants، حاجة ما شاء الله خوتنا، مصنوعين كامل من الخشب الزان يعني ال bois hêtre، حاجة ما شاء الله خوتنا. ونبداو ب l'armoire تاع la chambre تاعنا خوتنا، هاي لكم l'armoire تاع la chambre تاعنا، حاجة ما شاء الله مخدومة كامل en bois hêtre، مخدومة كامل en bois hêtre، فيها deux portes ouvrantes خوتنا، فيها deux portes ouvrantes، حاجة ما شاء الله. شوفوا هذا ال motif في الباب panneau خوتي، شوفوا هذا le motif في الباب panneau، حاجة الله يبارك خوتنا. شوفوا ال montant تاع les côtés شحال عريض، شوفوا ال montant تاع les côtés شحال عريض خوتنا، حاجة الله يبارك. عندكم هاد les poignées جاي منقوش داخل الباب panneau خوتنا، حاجة ما شاء الله. كما قلت لكم هاد la chambre راهي مخدومة كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre. الان ننتقلوا للتقسيم الداخلي تاع الغرفة تاعنا خوتنا، ننتقلوا للتقسيم الداخلي تاع الغرفة تاعنا. الغرفة تاعنا فيها quatre étagères كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله خاوتنا. الغرفة راهي نقية من الداخل ومن برا، الغرفة راهي نقية من الداخل ومن برا. الآن خاوتنا ننتقلوا للباب اليسرى. شوفوا الباب اليسرى كيفاش مقسمة خاوتنا، عندنا deux étagères، عندنا étagère من الفوق plus tringle، وعندنا étagère من تحت plus هذا ال tiroir اللي راكم تشوفوا فيه خاوتنا، حاجة ما شاء الله. نروحوا الان ننتقلوا le lit تاع la chambre تاعنا. هاوليك le lit تاع la chambre تاعنا اللي فيه 1 متر 90 على 90، يعني standard خاوتنا، حاجة ما شاء الله. وهذا le motif اللي راكم تشوفوا فيه يتبع هذا le motif تاع الباب panneau خوتنا، كيما راهو موضح امامكم في الصورة. كيما كنت نقول لكم خوتنا le lit تاعنا فيه 1 متر 90 على 90، يعني standard، حاجة ما شاء الله، راه مخدوم كامل en bois hêtre يعني بالخشب الزان. ننتقلوا الان مباشرة la table de nuit تاع الغرفة تاعنا. la table de nuit تاع الغرفة تاعنا فيها deux tiroirs خوتنا، وجاية مرفوده على الارض، وعندكم قاعدة زجاجيه من الفوق. شوفوا السمك تاع ال tiroir تاعها خوتنا، حاجة الله يبارك، يعني يرفد خير وبركة خوتنا. عندكم كذلك هاد le bureau خوتنا اللي مصنوع كامل en bois hêtre، مصنوع كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله خوتنا. وعندكم كذلك قاعدة زجاجيه من الفوق، عندكم قاعدة زجاجيه من الفوق، حاجة ما شاء الله خوتنا. نعاود نولوا للسعر تاع هاد la chambre خوتنا. قبل ما نقول لكم السعر تاع la chambre نقول لكم باللي les chambres d'enfants راهم متوفرين بعده الوان، عندنا في ال marron كيما راكم تشوفوا، وعندنا في ال blanc بال bleu، وعندنا في ال blanc بال rose خوتنا، حاجة ما شاء الله، يعني متوفرين للذكور وللاناث. السعر تاع هاد les chambres راهو 13 مليون 800 خويا العزيز، 13 مليون 800 ب 13 مليون و800. واش تدي خويا؟ تدي هاد l'armoire plus هاد le lit plus هاد la table de nuit plus هاد البيرو خوتنا ب 13 مليون و800. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.